الا كنت عاد بادي في C وباقي ما فهمتش des arrays ولا les tableaux à deux dimensions، فمعليش، حيت بهذا الفيديو ديال اليوم غادي تخرج فاهمه. ولكن قبل ما نبدا خصك تكون فاهم les tableaux العاديين بعدا. داكشي علاش صاوبت واحد الفيديو كنشرحهم فيه مزيان. الا كنتي ما فاهمهمش شوف لتحت في ال description غادي تلقى ال lien ديالو. les tableaux à deux dimensions ولا 2D arrays كما غنسميوهم في هذا الفيديو هما نوع تاع les tableaux عاديين، غير كل case بلاص ما يكون فيها valeur وحده غادي يكون فيها واحد طابلو اخر. غادي تقولي كيفاش؟ نقول لك شوف معايا هذا l'exemple. ال tableau الاول هو واحد الطابلو عادي فيه des valeurs عاديين. الطابلو الثاني هو واحد 2D array، وسط كل case غادي تلقاو طابلو اخر. الا لاحظتي مزيان هاد الاعداد غادي يبانو كيشكلوا واحد ال matrix. داكشي علاش يا اما كنسميوهم 2D arrays ولا كنسميوهم les matrix. ال déclaration ديالهم غادي تكون مختلفة بحاجة وحده، بس ما غنديرو brackets وحدين كيما هنايا غادي نديرو جوج، وسط كل bracket يكون واحد الرقم. هذا الرقم الاول يحدد لنا شحال من array عندنا في المجموع ولا la taille ديال هذا ال array الكبير كامل. هذا الرقم الثاني غادي يحدد لنا la taille maximale ولا العدد ديال الاعداد اللي وسط هذا ال array ولا كل array صغير فيهم. كما قلنا ال valeur الاولى غادي تحدد لينا اينا طابلو بين هاد les tableaux كاملين بغينا نخدمو به، وال valeur الثانية غادي تحدد لينا اينا valeur وسط الطابلو اللي اختارينا بهاد la valeur الاولى اللي بغينا نخدمو به. مثلا نقولوا درنا هاد ال printf، ال valeur الاولى كما قلنا غادي تحدد لنا اينا طابلو بين هاد الخمسة les tableaux بغينا نخدمو به. هنايا عندنا واحد، donc غادي نختارو الطابلو الثاني. فكر بلي ديما في ال programmation كنبداو من الصفر، اذا واحد اللي تكون هي الطابلو الثاني. واخا la case الثانية شنو غادي دير؟ la case الثانية كتقول لنا بما ان هاد الطابلو الثاني اللي اختارينا فيه بغينا فيه la case الثالثة اللي هي 6، اذا هاد printf غادي تعطينا 6. نتيستيو غادي تخرج لنا array 1 2 égal 6. نزيدك مثال اخر، هنايا درنا printf تاع array 2D تاع 3 و 0. valeur 3 شنو غتعطينا؟ تقولنا اختاروا array الرابع اللي هو هاد la case الرابعة الطابلو الكبير. valeur 0 كتقولنا اختاروا la valeur الاولى في هاد ال array اللي اختارينا، اذا هنايا غادي تعطينا la valeur 10. الا تيستينا غادي تخرج لنا بصح la valeur 10. باش ترافيرسي واحد 2D array غادي خصك جوج for loops بلاصة واحدة. for loop الكبيرة غادي تصلح باش ترافيرسي ال array الكبير كامل، اما for loop الصغيرة غادي تصلح باش ترافيرسي كل array صغير من بين هاد ال array الصغار اللي عندنا وسط الطابلو الكبير. في هاد المثال مثلا غادي نديرو جوج ديال les for loops. for loop الاولى غادي تفيكسي لنا على array واحد من بداية الخمسة الصغار. for loop الثانية غادي نخدموها باش نبرينتيو les valeurs ديال كل array فيكسينا. donc l'itération الاولى هاد ال for loop الكبيرة غادي تفيكسي لنا على هاد ال array الاول، من بعد هاد ال for loop الصغيرة غادي تبرينتي لنا كاع les valeurs ديالو. غادي تخرج هاد ال for loop الصغيرة وهاد ال for loop الكبيرة غادي تمشي array الثاني، غادي تدخل for loop الصغيرة ولا for loop الثانية غادي تبرينتي كاع les éléments ديالو، غادي تخرج وعاد تعاود تمشي للثالثه تبرينتي كلشي رابعه وهي غادي. donc معنى اخر for loop الكبيرة كتصلح باش ندوزو على هاد ال arrays، وال for loop الصغيرة غادي تصلح باش نبرينتيو كل élément هاد ال array. الا لاحظتي مزيان هاد خمسة هنايا كتعني ال nombre ديال les lignes اللي عندنا في هاد الطابلو الكبير، وهاد ثلاثة كتعني ال nombre ديال les colonnes. الا بغينا نحسبهم دابا dynamiquement، ال nombre ديال les lignes غادي يكون هو sizeof ديال ال array الكبير كامل مقسوم على sizeof ديال ال array صغير واحد، اما ال nombre ديال les colonnes غادي يكون هو يا sizeof تاع array صغير واحد مقسوم على sizeof ديال valeur وحده وسط array صغير واحد. الا ما فهمتيش مزيان كيفاش خدمت هاد sizeof شوف الفيديو اللي قبل ديال les tableaux راه كنت شرحتهم فيه مزيان كيفاش نديرو نخدموهم وشنو المعنى تاع sizeof اصلا. دابا بهاد الطريقة نقدروا نبدلو هاد 5 و3 اللي حطينا statiquement من هاد 5 و3 هنايا نبدلوها بال nombre ديال ال colonnes وال nombre ديال les lignes. هكا دابا واخا غادي نبدلو هاد 5 و3 هنايا ما غاديش نعاودو نحتاجو نقيسو في هاد ال for loop. الا تيستينا غادي يخرج لنا نفس الحاجة. وهكا غادي تكون تعلمتي 2D arrays في 4 ديال الدقائق.